السلام عليكم ورحمة الله. تحية العمال ديال النظافة من طنجة حتى للقويرة. واليوم بغيت نتكلم على واحد الأخ متاعنا عامل حتى هو ديال النظافة في مدينة الدار البيضاء، اللي توقف عن العمل ديالو تقريبا هذه جوج ديال الأسابيع. والاخ عامل ديال النظافه، الاسم ديالو رشيد، اللي يعني تناقشت انا وياه وتكلمت انا وياه وفتح لي قلبه وثاق فيا وفتح لي قلبه، يعني وتواصلت انا وياه وحكى لي الظروف نتاعو اللي توقف على العمل ديالو. وانايا بعدا اقسم بالله العلي العظيم لمن بدات يعاود لي لعينيا غرغر، واللي اثر فيا بزاف بزاف يوم العيد الاضحى، اللي الناس فرحانه مع حبابها ومع وليداتها، فخويا رشيد كان متوقف على العمل ديالو. هذا هو اللي ضرني كتر وألمني كتر. المهم الاخ رشيد 13 عام ديال العمل، واليوم صبح متوقف على العمل ديالو، متزوج وعنده وليد وكاري 27,000 ريال شهريا، زيادة عن الموظف والمصاريف نتاع يعني المتطلبات ديال الحياة، راكم نتوما يا كتعرفوا. وخويا رشيد بقى فيا بزاف، اقسم بالله العلي العظيم بقى فيا بزاف. وراني تكلمت مع خويا رشيد انا وياه يعني هاتفيا، وحكى لي من الاول حتى الاخر. يعني غندخل معكم في الموضوع ديال السبب تقريبا ديال التوقف ديالو على العمل، وهذا الشيء اللي غنقول لكم يعني راه كنشوفوه في عدد من الشركات. اول حاجه قبل كان عند الاخ رشيد واحد الحديثه ديال الشغل اللي ما سرحتش بها الشركه اللي تيشتغل فيها. هنا كنظن بدات الصراحات، لحقاش كنعرفوا بعض الشركات اذا كان واحد الانسان تيكون تيبغي يهضر عن الحق ديالو وتيبغي يتكلم عن الحق ديالو، فما تيبغيوهش، ما تيحبوهش وما تيكرهوه، وتيوليو تيقلبوا ليه عي كيفاش يديروا ليه باش يوقفوه عن العمل ديالو. وخويا رشيد هادشي اللي وقع ليه، وانا يبقى فيا بزاف، اقسم بالله العلي العظيم الا بقى فيا بزاف. وحاليا راه واقف عن العمل ديالو، واللي قال لي هو يعني عنده وثائق، بعدا عنده ادله، وثائق عنده نتاعو، عنده ادله، عنده ورقات نتاعو، واللي يعني دفع هذاك الشيء يعني المحكمه اللي تطالب بالتعويض عن التوقف عن العمل ديالو. وخويا رشيد شنو اللي باغي هو تيطلب الحق ديالو، ما تيطلب حتى شي حاجه الا الحق ديالو. ولكن اللي بغيت نوجه الرساله ديالي للناس المسؤوله اللي على هذا القطاع، فكنقول لكم اتقوا الله. وراه كما كنعرفوا راه الانسان ضرب واحد المده طويله، راه 13 عام ديال العمل، واحد النهار تقول ليه سير في حالك. هادشي راه حرام، هادشي راه حرام حرام حرام، اقسم بالله العلي العظيم. اذا انا كنتكلم والقلب نتاعي ضارني، لحقاش انا براسي كنحط راسي بلاصتو، ما تيبقاش فيك الحال. اما الرزق راه ضامنو سيدي ربي، الا ما مكتبش ليه ياخذ الرزق ديالو تما، راه ما عند الانسان ما يدير. ولكن اللي صعيب هو كاين الشركات اللي تيظلموا العامل ديال النظافه، تيتعداو على العامل ديال النظافه، تيديروا جميع الحلول باش يوقفوا هذاك العامل ديال النظافه. يعني العامل ديال النظافه الا بغى ممكن يستمر في العمل ديالو
خصو ما يهضرش، ما يتكلمش، ما يقول حتى شي حاجه، ما يهضرش على الحق ديالو. والسبب الوحيد عند خويا رشيد لحقاش تكلم على الحق ديالو، هذاك الشيء علاش ما بغاوش، وهذاك الشيء علاش وقفوه على العمل ديالو. لحقاش هذا هو المشكل اللي كنعيشوه في هذا القطاع ديال النظافه، هو التعسفات واستغلال ديال النفوذ نتاعهم باش تيديروا هاد المسائل، باش يعني تيتحداو العامل ديال النظافه. ولكن الحمد لله، اللهم لك الحمد، حنا في بلادنا في المغرب بلاد ديال الحق والقانون، والحمد لله الا خديتي لي حقي فكاين القانون اللي غيعطيني الحق ديالي. اللي هذا اللي بغيت نوجه رساله ديالي خاصه العمال ديال النظافه ديال مدينه الدار البيضاء، فكنقول لكم خصكم تضامنوا مع خويا رشيد، واي عامل ديال النظافه يحط راسو في بلاصه الاخ رشيد. متزوج وعنده وليد وعنده الكراكاري ب27,000 ريال زيادة على الموضوع، ما ياكل ما يشرب، يعني راه ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللي هذا باش بدا ما نزيد نطول، غنوريكم واحد الفيديو ديالو تيتكلم هو، ومن بعد غادي نرجع معكم. بويفي رشيد ساكن في مدينة قديمة. المشكلة عندي بالنسبة أنا خدام عامل ديال النظافة حي الفيضة مغ السلطان. بالنسبة لملي دخل هذا الفيروس ديال كورونا كان في كنت عساس في واحد المستودع ديال فين تيحطوا الماتيريال ديال النظافة. هذاك المستودع ما فيهش الماء ما فيهش الضوء، ومن قبل فيه توقع لي فيه حديثة. وبالنسبة لهاد الشركة أنا ضارب معاهم تقريبا شي 13 عام ضارب معاهم 6 سنين وأنا عساس. دازت هاد المده كامله من جا هاد الفيروس ديال كورونا، كنت طالبت بالنسبه باش يدخلوا لنا الماء، ما عندناش الماء ما عندناش الضوء، والسبب وبالنسبه للخدمه ديالنا تنبقى حتى الليل وما عندناش، وبالليل ملي ما عندناش الضوء تيكون الظلام تما فين سبق لي الضغط في راسي، والشركه تخلات عليا ما دارتش معايا والو بالنسبه للاجراءات ديال الاطباء. وفي الاخر من هضرت على بالنسبه للحقوق ديالي ودرت الفيديو الاول هضرت على الماء اللي ما عندناش والناس تموت، الشركه ولا تتعسف عليا. من بعد ما شفتوا الفيديو تيتكلم الاخ رشيد مع قناه ديال شوف تيفي، واليوم انا نحط لكم رقم ديال الهاتف نتاعو اللي هو 06 99 44 31 71. هذا رقم الهاتف نتاعو، اللي بغى يتكلم مع خويا رشيد فمرحبا به، واللي بغى يتعاون مع خويا رشيد فنديروا راسنا كعمال ديال النظافه. انا ما كنهضرش على المواطن، فالمواطن على راسنا وعينينا، وكما كنقولوا الهلا يخطي علينا بعد الناس، الهلا يخطي علينا بعد الناس. والمهم انتم تلقاو الاسم ديالو والرقم نتاعو ديال الهاتف، واللي بغى يتواصل مع خويا رشيد فيتواصل معاه. وانا راني مع خويا رشيد ومتضامن مع خويا رشيد، وغنواعد خويا رشيد من هاد المنبر كنقول لخويا رشيد بانني غادي نجي نزورك في مدينه الدار البيضاء. هذا وعد من عندي، والسلام عليكم.